حيدر، ما تخلينا تجيب لنا عامل للمحل. ما احتاج عامل، غير انت موجود وياي. حيدر، انت تدري بيها الفترة عندي دراسة، اكو واحد هنا بالتقاطع يشتغل يبيع كلينس. انا ذولا اللي يبيعون كلينس ترى ما اثق بيهم وما ارتاح لهم كلهم، ذولا كلهم عصابات. يتيم هو وانا اعرفه، خل تجيبه يشتغل بدالي. لا، ما دام اذا انت تعرفه بعد وتقول يتيم، جيبه خلينا نشوفه بالله. حيدر، هذا الولد جبت لك اياه وفهم على الاسعار، انا راح اروح، يلا في امان الله. والله وديت خالي، ما قصرت. وعندك ذني ب 10,000 وعندك الفوق من هم ب 10. الو، هلا بيك حبيبي، تحكي صدق؟ يا مستشفى؟ يلا جايك جايك. مهدي حبيبي، راح اروح انا بشغله، خابروني، دير بالك على المحل.